بس بديك كده تسمع فيهم منا كلام من نوع اللي يبني اللي جاي، لأنه جاي من كلمة ربنا من كتاب النبي. كلمة النهاردة يا أحباب الرب اللي راح يحط فيها عن موضوع بعنوان إيمان حضرة الحضر. يا عم روحي ابكي، أنا عارف إن مفيش ولد الكل ثابت اسمها القصة. جرب طيب مش هتخسر. يا عمي أجرب وإيه ده؟ ده أنا علاقتي مقطوعة بيه خالص، ومنبعد عنه وعن بيته. كيف بس؟ كيف أطلب منه يسكن بنت عاد؟ خلاص يا عم جرب منك وانت المرة